حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم حبايبي راح نسوي ذكرى سوا، وراح نرسم ونلون ونشخبط على الطبيعة، ويلا تعالوا ويانا. طبعا هذا الفيديو صورته بالصيف وبشهر آب اغسطس، وصورته للذكرى فقط، وذكرى حلوة. هنا أنا جايبة ألواني هم حتى نلون ونشخبط وشنو بعد نرسم. طبعا هذا مثل ما تعرفون دفتر للرسومات بس، فخلينا نفتح لنا الصفحة. okay، راح هاي صفحة جديدة، فهسه راح نرسم لنا رسمة جميلة حلوة لطيفة هنا. يلا حبايبي ويانا. بس صدق حبايبي، قبل ما نبلش خلولي like، subscribe، comment، share، اشعارات حتى يوصلكم فيديو لما انزل. هذني اهم شي لا تنسوهن. وهسه حبايبي خلي اراويكم اني وين قاعده، خلي اصور لكم الاجواء. شوفوا حبايبي الاجواء شلون حلوه. طبعا شويه حاره لان صيف والجو كلش حار، بس اني انتظرت الشمس تغيب شويه حتى اصور براحتي. شوفوا حبايبي، أنا هنا طبعا قاعدة. طبعا هذا مكاني، أني قاعدة هنا، سويت لي قاعدة حلوة. يلا خلينا نرجع نقعد ونكمل شغلتنا. حبايبي راح آخذ قلم الرصاص مالتي هذا، خلينا نبدي. طبعا قررت راح أرسم بانكيك، فهو عبارة عن أول شي عن غيمة هيجي، ومن جوا تكون بيها هيجي الغلاف وشخطات وهيجي. فيلا خلينا نبلش نرسم. يلا حبايبي خلينا نبلش نرسم. خلينا نكمل الرسمة وارجع لكم. هسه حبايبي كملت البانكيك، طبعا مو كلش حلو، شوية صارت بإعاقة من جوا، بس بالتلوين راح يصير احلى. يلا حبايبي خلينا نلون. حبايبي خلينا نختار هنا لون. طبعا بالنسبة للقلب راح اختار لي اللون الاحمر، اكيد يعني القلب، راح اختار اللون الاحمر. يلا خلينا نلون هذا القلب. يلا حبايبي خلينا نبلش نلون. حبايبي من بعد ما لونت القلب باللون الأحمر، قالوا لي شرايكم بتلوين؟ هسه راح ألون هاي الزرعة باللون الحشيشي. واو حبيت، خلصت جزء من التلوين، فخلينا نكمل هذا الجزء. حبايبي حاخذ اللون البرجوازي كذا بشغل لكم. راح اخذ هذا اللون الاسود وراح اسوي مثل الخطوط هنا، او يعني نجمات بكيفي. راح اسوي هيك اشكال يعني. okay حبايبي صارت مثل العين وهاي هيك، بس يلا خلينا نكمل هيك بكيفنا احنا شو نريد نزين البانكيك مالتنا. okay خلينا نسوي خطوط. Okay هسه هيك تمام. يلا خلينا نبلش نلون. من بعد ما لونت هاي كملت، هسه راح الون هاي باللون الوردي. يلا خلينا نلون. حبايبي هسه كملت تلوين وشوفوا الشكل. wow صراحة صار أحلى، بس أحس هذا لو أنزله للجو يمكن يطلع أحلى، فخلينا نجرب. okay هسه راح آخذ هذا اللون وراح أجرهن لجوا ونشوف شلون يطلع. فهاي قبل وهاي بعد، من بعد ما جربت وهاي بعد. طبعا هسه صدق على حكي، شوفوا حسيت طلع اساسي صح، وهسه لما خليت ذني الخطوط صارت الرسمة احلى. wow حبيت، هسه الرسمة صارت تمام. هسه خليني اضيف تعديلاتي، خليني اكتب كتابات وشغلات. فيلا، واحد، اثنين، ثلاثة. طيب، كتبت التاريخ هذا كتبته وبس، ما راح اضيف بعد اي شيء حتى رسمة ما تصير فوضى مثل هذني. يعني ما راح اضيف كتابات، بس هيك خليها وبس. خلصت رسم، خلينا نروح نسوي لنا ذكرى بهذا الدفتر الحلو الجميل. يلا تعالوا خلينا نسوي ذكرى حبايبي. okay حبايبي، هسه خلينا نفتح دفترنا هذا الحلو. طلع عندنا ورقة جديدة هنا. okay، دفتر ما ادري ايش بيه، مو راضي يصير وياي. okay، هسه انا صفحة جديدة. ايش راح نستعمل؟ اول شغلة راح هذا ال sticky note استعمله. حاخذ لي ورقة، هسه تشوفون شنو راح اسوي. حاخذ لي ورقة مرتبة حلوة وناسكة، حالطشها هنا تقريبا هنا. أم أم لا، هيجي. okay، هنا خوش مكان لزقتها. هذا بعد ما اريد نشمره حبايبي. هسه مو لزقنا هاي، خل اسويها وارجع لكم. ترى حبايبي، ايش رايكم؟ هاي اللي سويتها. هسه راح اكتب العنوان مال الورقة هنا وابدي اكتب الذكرى مالتي هنا. ايش رايكم بالفكرة مالتي؟ هسه حاخذ هذا القلم مالتي. okay، راح اكتب، يلا ويانا. okay، هسه حكتب التاريخ. مثل ما تشوفون حبايبي، كتبت التاريخ وكتبت ذكرى جميلة وعنوان إلها. فهسه حبايبي بقت بس اجيب قلمي اللي اريده مثل هذا. okay، حختار الرصاص احسن، وراح اكتب الذكرى مالتي. يلا خليني اكتبها حبايبي. مثل ما تشوفون كتبت هاي الذكرى الجميلة والحلوة. شوفوا، كتبت هاي الذكرى بقلمي الرصاص وبس. هي هاي كانت الذكرى حلوة. راح اسوي لي شغلات حلوة هنا. شوفوا حبايبي شنو سويت، حبيت حبيت، wow. okay، هسه كملت الذكرى وكتبتها، فاكيد راح نسد الدفتر. كتبنا ذكرى ورسمنا رسمة، والجو شوفوا بدأ تروح الشمس، الشمس بدأت تغيب، بس شو نسوي؟ خلينا نضيع وقت لان ما عندنا شي. okay، هسه كتبت هاي الذكرى، حنسد الدفتر. حبيت الرسمة حبيتها والذكرى حبيتها. Okay، هذني معنينا بيهن، نحطهن هنا على كتر. وبس حبايبي، هاي كانت فكرة الفيديو. اذا تحبون مثل هيك فيديوهات حلوة كتبوا لي بالتعليقات. ونسيت، خليني اشرب ماي، كلش عطشت. خليني اشرب وارجع لكم. شربت ماي، شوفوا خلصت لان عطشانة، بس بطني انترست. وبس، بعد ما عندي شي. bye.